أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الأرض الميتة. وآية لهم الأرض الميتة. अब ये गोलता है, वक़फ़ करना है आखिर में, तो हम पढ़ेंगे मैता। وآية لهم الأرض الميتة. وآية لهم الأرض الميتة. أحييناها أحييناها وأخرجنا منها وأخرجنا منها حبا حبا فمنه يأكلون. فمنه يأكلون. अब इकट्ठा أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا جنات من نخيل وأعناب وفجرنا جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم. नहीं, ये गलती होगी. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم. أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها. दूसरी हा है. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم قلنا इधर नहीं है. ومما لا يعلمون
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون نسلخ منه النهار